زين عموري، انت شنو تريد تتزوج يعني؟ اي واحدة زين، واذا ما اقبل اني؟ اذا انا ما اقبل؟ لك بجد وحدة بيك ولا هيجي. اي بابا، انا اشتري لك الالعاب وهاي وخلي نروح زواج، يعني ما نتزوج. ما نتزوج. ها؟ نتزوج. تتزوج؟ اي. احنا ما نريد تتزوج. مو صحيح. وين اوديها؟ وين اخليها؟ تنام يمي. يمك؟ إيه. لا بابا، انت صغير بعدك. هي صغيرة. اي. لا، تنام. انت تحبها؟ ايه. من هي هي؟ لا، رنا. وين بيتهم؟ بعيد. اذا مو خاف ما تحبك هي. لا تحبني. هي قالت لك انا احبك؟ وانت تحبها؟ ايه. خابرتها؟ إيه. لا، ما خابرتها، هي جت على من اليوم من كان بيتنا قديم قالت لي انا احبك. وانت هسه تتزوجها؟ ايه. بس بابا، بعدك صغير انت. صغيرة بيه. هي صغيرة؟ ايه. انت شو تريد؟ انا صغيرة. تتزوج؟ ايه، صغيرة صغيرة. بابا، ما يصير انت تتزوج، انت بعدك صغير. لك صغيرة صغيرة. خلي يروح عن موضوع الزواج، عوفه. شو تريد؟ شو تريد؟ أتزوج. تتزوج؟ لا حبيبي، خلي ولا الموضوع، عوفه. شو تريد حبيبي؟ شو تريد؟ بابا، شو انا شو اسوي؟ انا شو اسوي؟ انا شو اسوي هسه؟ جيب لي واحد. شو تريد؟ شو تريد؟ أريد. شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ بس قول لي شو تريد؟ أتزوج. واذا ما زوجك شلون؟ اذا ما خليك تتزوج؟ أنت يعني. هذا واحد بالشارع، ما علينا بيه. آه. اذا انا ما قبلت اتزوج شلون؟ تقبل؟ لا، ما اقبل. شو تريد؟ شو تريد؟ بس قول لي شو تريد؟ شو تريد حبيبي؟ انا احبك انا، شو تريد انت؟ تتزوج؟ وما عندي وحده اجيب لك اياها، ازوجك اياها. ما اعرف وحده، ما اعرف وحده انا. انت دليني على وحده اجيبها. من هي تحب؟ تحب من انت؟ رنا. رنا؟ ما ندل بيتهم. بعيد مني. مو خاف ما تحبك. ما تحبني. وانت خاف ما تحبها. أحبها. وتبي تتزوج. يعني اروح على بيت على اهلها، اقول لهم؟ أي. على ابوها وامها؟ أي. نعطيهم فلوس؟ أي. وخاف تضوج من عندها انت بعدين. لا، ما ضوج. مو هي خاف تجي هنا تضوج وتبسطها انت. لا. اه. لا. يعني ما يخالف، انا اقبل.